صحة سلامه، صحه، امين، صحيتي، صحه، سلامه. واش عليها ال signal؟ بغات noir، ال marron تاع نور اللي هدرت معاها. صح، يعاود قبضوا les commandes، يعاود يتوفر. ها قلت لها. عاود نجيبه. قلت لها ثلاثة وانت تاعك الرابع، ما كنا قالبين اربعه. لا لا، كاين واحدة. صافي، هذوك زوج marron وهذه noir. البنات البنات، يجروا معايا، يجروا معايا، promotion هبال في المحل. ال signal على بالي بلي كان signal، عاود وليت طلعوا لي عاود كاع البنات، نسحقكم معايا. Profitez من هذه تخفيضات، يعني les promotions تاع les modèles. فاطمة لابوسي، هاودي هاودي. الو الو، وعليكم السلام، وعليكم السلام. راني معاك السومه دائما عزيزتي، ربي يخليك سوسونانا، ربي يخليكم عميراتي. connexion عندك ناقصه؟ لا ماشي عندي ناقصه. وحبيبتي 3800. سلام، كي راكي؟ راني غاية الحمد لله. عندك ميسنجر ولا واتساب؟ شوفوا ولا البنات. فايبر؟ البنات، les modèles اللي غادي كاع نلبسهم لكم دروك راهم في التخفيضات 50%. signal signal، على بالي بلي signal، لا غالب. البنات جمجموا، ديروا ال j'aime، ديروا ال partage باش ال signal يروح. طيب، نتعاملوا مع 58 ولاية هكا. ايه صاي، ماشي problème حبيبتي، مرحبا بك عمري. صحة. عندي 108 طب شكرا. على بالي بلي ال signal. البنات شوفوا لي هادو les modèles، هادو les modèles راهم باقي لي quelques pièces، يعني مقاسات الاخيرة 1 2 3 4 راهم في التخفيضات، في التنزيلات البنات 50%. طب شكرا حبيبتي. قالت لك نوال المرة الجاية ديني معاك لاسطنبول. مرحبا عمري، على العين والراس، راني معاك السومه حبيبتي، كلشي روعه طاب. الله يبارك في تجارتك اختي سوسونه، انا ربي يخليك. la robe noire اللي وراك شحال؟ الله يخليك. كي دايرة la robe noire؟ هادي راح تحوس وتخلينا. صح سيدي، كنت نخطب في الحليب. عندك 16، عندك دراهم؟ شحال عندك دراهم؟ ما تكلش في العقاد، كثرنا الورد باش نديرو ستوريات. انا نروح نسحق الورده ديال الناس. قلت لك واه هذيك هي، بعتيها لي في الخاص ونجاوبك. شوفوا هذيك الشابة. شابه البنات هذه، يعني هذه القطيفه يعني خفيفة، قادرين نديروها حتى تعيد. جاية خفيفة، جاية خفيفة تدخلي الجنة. حاجة انا قلت لك tu plus belle que la robe، ما تجيش جنب عليها. ميرسي عمري، ربي يحفظك الزين. شكرا نوال، ربي يخليك عمري. مانيش دايرة موسيقى، تسيب ربي، مانيش دايرة موسيقى. ولا كنت في حاجة اخرى في ودنيها نحصلها فيها. نسيتي شي 50%. وحده وسمتها. نقول غير نقعد ندير. قلت لك simple وشابه. شوفوا هذه قولي لنا شحال هادو les modèles. هادو كاع راهم في التخفيضات 50%. شحال هادي؟ ديري هادي 50%، ديريها 9800 تولي 990. هاي 990، 800، 980 البنات، 980، 980. البنات هادو les modèles كاع راهم 980. هي روحي 950. الله خليها في قلبك فاطمة. قلت لك فاطمة ما عنديش صرف باش نرد. شتي شراهي دايرة فيا؟ ما راكيش ترجعي في الواتساب، راهم يرجعوا حبيبتي. جيبي لنا روبات العيد. البنات شوفوا 950. les robes اللي كانوا يديروا 17، 18، 19 راهم 950. بوتيك ملاك تحياتي لفاطمة. شكرا حياة حياة. كاع كاع شنو كديري لا غاسي ديما شرابه غادي يطلع ال rideau غير شوية. اسمه هاودي هاودي خلي يطلع ال rideau شوية خيتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفاش خصك معليش؟ واه بوتيك مالك؟ هذا تاع الدراري، قش تاع الدراري. مازال ما جبنا. لا لا شي تاع في التليفون. واه هنايا واه ورا. تا كي داير موديل. شتا في التليفون غادي نشوفها باش نجيب مدام غادي سمعتي. تا كي داير موديل اللي شتا في التليفون خاص كاين واحد ورينا ورينا. لا شوف في التليفون. دروك شفتهم live. هو تاع فيستات ولا فيستات. ايوا ورينا. تاع سكاي. البنات شوفوا لي هذا الموديل، هذا الموديل ثاني. تهضروا بالتليفون هاتو. راه كيف مارو كاين وحدين جايين هكا فيهم كي قوي. نور جيهان راني غاير الحمد لله. البنات هادو راهم 950. هادو هما. وري له الاخر، وري له الاخر. لا جيب لي هذاك. شوف التليفون هذا شفتم راهم. خويا تبان تبان. شوف التليفون. سمحي. لا معليش معليش تفضل. شوفوا البنات هذا الموديل راه في التنزيلات. في التليفون عجبتنا الحضرة الله يبارك. عجبتنا الله يبارك فيك شكرا الله يحفظك. وقتها جبتي قش البنات. شوفوا البنات قويين فيهم كل حاجة فيها تاع سكاي بيشتا. قلت لك بلي الموديل اللي راه يهضر عليه مازال ما دخلش. بصح كنت تعرف التليفون كاين وكلشي. هذه كانت في الترك، هذه كانت في الترك. هذاك الموديل راه مازال ما دخلش. سلمي على فاطمة اسماء يسلمك. وري لها هذه وقيلا على هذه. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا الموديل ثاني راه في التنزيلات راه 950. مازال ما درت لهمش. جيب المدام وتخير ونقولوا لها عطيني le noir تاعها. وجايب كرش اختي طاكسي هو لوكا باش تشرب غدا direct عطيهم دراهم direct يجيو direct. غادي والله ما على بالي مازال la facture مانيش عندي. البنات فيها le noir مالك الله يمكن راهم من هنا بال signal. شوفوا البنات، البنات ال noir فيه ال noir وفيه ال bleu اللي راني لابستها. هادو داروا 950 راهم في التخفيضات البنات. مازال ما دخلوش ويتا ان شاء الله راهم يدخلوا، راهم يدخلوا غير بشوية. مازال ايش قهر بعد السيمانة ولا 10 ايام. سيمانه شوف ال live، شوف التليفون. مازال ما دخلوش هذوك راهم عاد في الترك ويدخلنا الشحن غير بشوية، ما يدخلش كاع دفعه واحدة. وهاكا عندكم. 7 سنين، 9 سنين. واه، هذاك فيه. شحال؟ مازال ما قلتيليش شحال. مازال ما درتش ال prix. ها؟ مازال ما درتش ال prix. في ال blanc ثاني فيهم جيبات، فيهم جوبه هنايا. واه، هذوك ثاني مازال ما دخلوش. مازال ما يدخلوش. واه. سمح لي يا بوتيك مالك غير هذه. واه. سلعة شابة، الله يبارك. يا سلام اختي. هي ساعة اختي. مرحبا بك خويا. ما نجي هنا اختي، انا مادام شافت ال live. مرحبا بك، مرحبا بكم. وهذه اللي شفناها. مرحبا بك. الله يبارك. بارك فيك. وبدا شحال يديروا؟ هذوك 990. 950. 950. شوفوا البنات هذا الموديل في ما تجي الفيرساج. ظهرنا، ما تجي ظهرنا، كي جات تجي. هذه فيها ال bleu. اختي اختي، ربي يخليك. الله يحفظك. الله يجازيكم والله يعطيكم الخير والله يجزيكم خير على خير. امين يا رب. ايوه. ربي يحفظك. طيب، تما وين تجي؟ من على السيمانة هكا ولا تكون هذيك السلعه. تكون هذيك السلعة سيمانه. واه، براك نديرو live في التليفون. فيها ال bleu البنات. أنتم حدا ما تحياتي من تونس، مرحبا بكم، نحبكم برشا برشا عميراتي. صحيت اختي. الله يحفظك. اي اختي. سلامة، صحيت. واه. تعطيني التليفون حتى عيط لك مادام تهضر معاك وانت جبت السلعة. عطيني. لا بركي في قشتي. ايه صح. باش تعطيه madame direct. صح. ليش اختي؟ ياك ليش؟ واه خويا نيشان. البنات شوفوا لي هذا الموديل في الفيرساس. الله يبارك، والله لا سلعه. شوفوا لي هذا الموديل في الفيرساس، شوفوا هذا راه 950 البنات، راه 900. تهضر معاك شوية مالك. ماشي problème، ماشي problème. ربي يخليك اختي. صح. سلمك. فاطمة، هذه جيب لي المخ تاعها. جيبي لها المخ. وراه. البنات هادو les modèles كاع راهم promotion 950. merci beaucoup ام عبدو. noir باقية، noir كملت هذه البنات، راهي باقية غير ال bleu تاعها. ربي شابه تاع العنكبوت. البنات les modèles كاع اللي غادي نلبسهم راهم promotion 950، اغتنموا الفرصه. ال noir تاعها هنا باقي 42، 46، هذا ممكن. كاين. les modèles البنات كاع اللي كانوا 17، 18، 19 راهم ب 950. فيهم les tailles. حبيبه، بعتي لي الموديل ونقول لك، خاطرش كل موديل يعني و les tailles اللي راهم متوفرين وباقيين. شوفوا هذه ال pistache، عايدي وعاودي من عند بوتيك ملك. شكرا لويس سيباستيان، ربي يخليك عمري. signal البنات، هذه راهي باقية فيها في ال vert pistache كما راكم تشوفوا، وباقيه في ال noir تاعها. ال noir شرا باقي la taille؟ 42، 46. 42، 46. البنات راهم باقي لي زوج حبات في ال noir 42، 46. 42 تلبس 44 ال maximum و 6 تلبس. شوفوا البنات. واو. كما راكم تشوفوا، بيجامات ماشي اليوم، بيجامات الخطرة الجاية ندير لكم بيجامات، راهم كاينين بيجامات، غادي كاع ندير لكم تخفيضات 50%، اللي بغات تجي تجي، بصح اليوم ماشي اليوم نوريهم. Classe. شوفوا البنات هذه، شوفوا هذه راهي في 950، راهي في التنفيضات. كنتي قلت لك غمونا في ال live، الله يعطيهم غمه. شحال باقية هذه؟ حبه 42 اللي راهي لابسه البنات، هذه راهي باقية حبه التالية نعطيها 42. على المكتوب. 6 normal. 2. البنات هذه حبه ساريه ثاني راهي باقيت لي في la taille 42. Les modèles كاع اللي راهم باقيين حبه زوج راني دايرتهم في التنزيلات في التخفيضات 950 الف. شوفوا هذيك الشابة هذه تاعيد حاجة classe classe de classe. هاكي شابه بزاف قلت لك شحال هذه كلها 950 من عند فاطمة بوتيك مالك. كاجول والله les lentilles مازال ما خدمتهم، بالك نجيبهم. اسماء دائما شابه تبارك الله، شكرا نوال ربي يخليك. البنات هذه راهي باقيت لي حبه تاليه la taille 42 راهي في التنزيلات 950. شكرا لي سيباستيان الفيغ والناس اوفيغ. هذه راهي باقية حبه تاليه. عطاي شحال البنات؟ هذه حبه تاليه la taille 46 راهي جايتني تلبس 44 46. قولي لنا كل واحدة اللي تلبسي. هادو البنات كاع 950. سلام، ça va مالك؟ توحشتك، هذه غيبه، الله لا يغيبك. ما شاء الله، شكرا ساره ساروره، ربي يخليك. هذه اللي باقيت لي حبه تاليه 46، تلبس ال quatre وال six. قالك سلام حنونه، تهبلي، ربي يخليك. ام هادي يسلمك عمري، الله يبارك، تهبلي عمري. شكرا محمد امير. هاي. الله يبارك، تهبلي، شكرا. قلت لك خلعينا هادو. إيه راني ماشي اللي خلعتكم، هادو راهم 950، راهم liquidés. كلشي يجي عليك وكلشي top. شكرا لويس سيباستيان. علاش هادو 450؟ شوفوا البنات، شحال هذا ال noir حبيبتي؟ 950، 950. بغيتيها انت؟ أنا عارفة وين تلونسيها، عندها وقت. les tailles شحال؟ شوفوا هذه كي شابه البنات، هذه شحال باقي فيها la taille؟ فيها 40، 46، 40. ديري تبدا من 40 ل 46. ايوا والله عطيتونا، قولوا لنا في ال privé نرسمهم. نتوما قريتو commentaire، انا قريت commentaire واحد اخر. شغلت واه توحشناك معاه. كلشي يجي عليك وكلشي top. merci merci عميراتي، ميرسي مومي bébé d'amour. يا درا les modèles البنات فنا راهم في التخفيضات في ال promotion. اللي عجبها الموديل تبعت تراسلني ونقول لها توحشناك مالك، توحشتك مالك، يسلمك. تحية لفاطمة وفطوم. ميرسي نوال. غندير لهم les robes soirée. المرة اللي فاتت قلت لهم نكمل لكم وما كملتش. لونسيهم لي شنو نوصل هادي دروك، لونسيهم غير هكا بلا ما نلبس. غير قل قلت لك افراغ البوتيك، باغي افراغ المحل. شحال راكي باغي فاطمة، هكا ولا هكا؟ هذيك ما ندخلش فيها. دخلت في الكبار. إيه، شوفي اسمع. خلات تقرا خلات. تحياتي لفاطمة الصغيرة، نقولها نموت عليك وما ننسوش اسماء وفاطمة الكبيرة، ربي يحفظكم. شكرا ورده البنفسجيه، ربي يخليك. ما الكبيرة تقول عندك، قولي لهم بلي شراني من هذا. لا زعما هذه كبيرة على هذه، هذا ما كان. بصي يقولها ما فيهم ما بين، شوفي ما بيناتهمش فرق بزاف، هو 13 عام. هذا ما كان. قال لك السلعة تهبل، راح لي يخدم توك يشوفها عندك. راجلي هذيك. ايه. حسيت المقطع. واللي نشوفها عندك نقول له جيب لي منها، ربي يحفظك. شكرا، بصحتك عمري. سمانة تشوفيني لابستها باش تعجبك. ربي يخليه بجودك. ربي يخليه لك. groupe العمل يعطيكم الصحة. شكرا لويس سيباستيان. oui. البنات هادو les modèles كاع راهم promotion، راهم 9500، 950، راهم في التنزيلات. خطا زي طاحت تجيبينا بيضا. اسمع، قولي لهم على هادو. هادوك قصتهم قصة، تنعاود نجيبهم، شريتهم ونسيتهم. صح معليش، قولي لهم باللي غير فريق العمل جبت له هادو. هبلتينا اسماء. غادي شكرا. تجي تشري علينا، غادي اللي تجي تشري علينا تعطيها ولا شحال. تكملي معايا. حل بينا. اسماء قشك يعجبني، غدوه يوصلني صباح. وردة البنفسجية راهي دايرة la commande. واه، غادي نقول لهم اللي تجيها فوق. تقول غير تخلعيهم يبداو كاع الشعب. لا، اللي تجيها la somme فوق مليون نعطوها وحده كي من هنا. ايوا ايه، هادشي بدا مليون. شوفوا البنات، هذه ما باقي لي ثاني بزاف، باش لكم موديل اخر ونرجع. صاي الله يبسيني هاي، يلا شنو نلبس؟ صاي وقت ال signal زعما راه غير قلت لك شوفي اسمع، حطيت لي. انا بغيت lancer هادوك اللي باقيين نلونسيهم تاع غوتشي، sinon غير بهم. غادي نخوي هادوك وهادوك ندير كيفاش ندير، نخويهم هادوك كيفاش. امل دعاء، ربي يخليك، قلت لك انت رائعة وسلعه رائعه، يعطيك الصحة. شكرا حبيبتي، ربي يخليكي. هادو كاع راهم في التخفيضات البنات. باي. يلا راه يبان. هاد مناش نكسر لازم تجيزي. غدوة ندير لهم ما تطلق والو. قلت لك فاطمة اللي فوق من ديت فوق 25. آه يا ربي، مازال هذه غير تهضر. شكرا رهف نور. حلوة عسل، ربي يبارك. شكرا، مساء النور والسرور والفل والياسمين يا عسل، شكرا. شو ثاني؟ شو ندير؟ يا ربي غير هادوك يا هكا. شوفي فيها، شوفي بغيتهم يا هكا يا هكا. شو هيا صاي، عطيني نوري هذوك اللي راهم باقيين. شو هما؟ عطيني اللي راهم باقيين بالخوف، غير نونسيهم ما نلبسهمش. سلعة ما شاء الله شابة. شكرا نينا نينا نينا، الله يبارك فيك. شكرا، انا من الامل، ربي يخليك. البنات les modèles كاع اللي لبستهم دركا راهم promotion. راها تتقطع ولا راهي غير عندي؟ بالك ال connexion ولا ال signal، connexion ولا ال signal. هادو البنات les modèles اللي غادي نوريهم دروك وما نلبسهمش راهم 6000. قالب غالب. شكرا والله، ربي يخليك. اي البنات les modèles هادو اللي المرة اللي فاتت اللي لبستهم راهم باقيين لي quelques modèles، راهم في 6000. 6000 البنات تاع الترك، حاجة شابه. 6000 البنات. شحال باقية هذه فيها la taille؟ ال vert راهي باقية حبه. ال vert راهي باقية حبه، la taille 40 في الكوتشي البنات. هادو راهم 6000 دينار. ثاني هادي اللي غادي نوريهم دروك راهم 6000 دينار. هادي ثاني في ال 46، 46 وال huit. هادي 46 وال huit اف سان لورون. هادو راهم 6000 دينار اللي راني لابسه لابدتهم في يديا. 6000 دينار البنات. ما غاديش نقدر نلبسهم، صايعيت حوايجه وعيني راهم يتغمضوا، مازال العيا تاع اسطنبول راه فيا. هادو كاع اللي غادي نرفدهم راهم 6000. سلعه هبال وشابه كيما انتي. شكرا ام هديل، ربي يخليك. 6000 دينار. Ça y est déjà ال signal بدا. 6000 دينار البنات، 6000 دينار. هادو كاع 6000 دينار. الو. بدعيات سلعه هبال وشابه كيما انتي. شكرا شكرا. هذه راهي باقية ثاني حبه، la taille 50. شوفوا كي شابه، هادي جاية كل خيط شابه بزاف. اسماء جبتي لي deux pièces نتاع رايس، دوك يدخلوا البنات. هادوك normalement sur commande، بصح راني جايبه quelques modèles. رزقا مباركا باذن الله. شكرا لويس سيباستيان. شوفوا البنات هذه تاع العوينات، هادو تاني راهي 6000 دينار. هذه في ال coton البنات، ذوقك روعه الله يبارك. شكرا نور هاديل. بالك ال connexion عندكم عيانه. هادو راهم 6000 دينار. هذه راهي باقية ثاني حبه في الديوغ، 6000 دينار. 44. هذه شابه بزاف. السومه زين وظرافه وتواضع، ربي يبارك في رزقك. شكرا حياة حياة، ربي يخليك. السلام عليكم. وعليكم الف سلام. هادو les robes شابين البنات، les robes خفاف جايين خفاف، ربي يبارك لي تلبسيه يخرج عليك. شكرا عائلتي حفظكم الله. اي سعيد. كاين هادي ثاني راهي باقية حبه 44، 6000 دينار، يعني 600000. موديل جديد، موديل تاع ترك البنات، toujours la marque سيراز اللي معروفة في اسطنبول. ما كانش تاع 450، لازم الراحة اسماويه حبيبتي. والله راني عاد عيانه، بصح اش باغي نديرو؟ يليق نوضو نخدمو. كاين هادو تاني الخفاف، راهم باقي لي تاني، باقي جوج حبات، حبه في 44 في البيج و 50 في ال noir. هادو خفاف، جايين خفاف شابين البنات، brodé. هادو تاني راهم 6000 دينار. ما كاينش 450، لا تكملوا تاع 450. شوفوا هذه الفاندي كي شابه، هذه شابه classe. ديري باقي la taille 42 البنات، فاندي les strass، toujours la marque سيراز. هذه شابه، هذه هبال. هادو راهم 6000 دينار، 600000. هادو كانوا normalement 650، راني رديتهم 6000 دينار، juste نقصت لكم هذيك 50. كاينه هذه في الكوتشي، شابه بزاف، classe بزاف، حلوة بزاف. صاي كاين تاع باربي تاني راهم 6000 دينار، باقي لي quelques pièces، ما راهمش باقيين بزاف. تاعي هادو الفرد باقي هادو les modèles. الو حنونه، وري النقش تاع الدراري. دخلي في ال live اللي فات اللي قبل هذا، غادي تلقي جبت لكم غير quelques modèles تاع الدراري. باربي 6000 دينار البنات، هادو 6000 دينار باربي. حبيبتي parce que standard وجاي élastique en même temps. 6000 دينار. كاين هذه تاع la poche، انا ديت وحده كيفها، جاية شابه بزاف. لا جاي blanc. فيها فيها غير هذه la couleur rose كملت. واه blanc. هذه شابه بزاف. للبيج، واه جاي بيج. ال rose تاني شباب، ال rose شباب بزاف. وشوفي انتي يا شمع، واه شوفي انتي يا شمع عندك شي قشك. هذه شابه، هذه نلبسها لهم قاعد فاطمة. هيا صاي دير ال blanc، دير ال blanc. شنو هو ال blanc؟ oui حبيبتي parce que ما فيهمش. واه d'accord حبيبتي، ماشي problème. عندك CCP تاعنا ولا نرسله لك؟ ايه انت كريمة. صاي حبيبتي ماشي problème. عاودي ثاني نوري لهم. ايا لبستها لكم هذه tellement عجبتني، لبستها لكم. باربي بروحها عندنا ال blanc غير هذاك اللي فيه ال bleu. البنات هادو راهم 6000 دينار. صاي حبيبتي ماشي problème، دوك نوخرها لك من بعد. قتلوك بال signal، وعلاه انتي تستاهلي غير الخير، ربي يخليك ام هادين. حسبي الله ونعم الوكيل. شوفوا البنات، وا bien sûr la couleur ال rose، la couleur ال rose راهي تجي عليا علامة، راهي تجي عليا fort. انا تاني tellement راهي تجي عليا، راهي يعني راني نبغي نلبسها. كيما الشامبوان دوك. روعه، يعطيك الصحه، شكرا عمري، ربي يخليك. هادو راهم البنات 6000 دينار. راهي باقية فيها ال bleu، ال bleu تاني شابه، باقي لي quelques tailles، مش باقي بزاف، نلبسو حتى لل 50. ال rose راهي باقية حبه، هذه la taille 44 تلبس 40 42 44 le maximum. مي سيباستيان دارت لي ال rose، شكرا حبيبتي. شوفوا هذه ندير عليها فيديو، خليها شي خاطر. انا بروحي ديت حبه، ديتها بصح في ال bleu. الو هي صاي فاطمة. oui حبيبتي قلت لك البنات ان شاء الله ال live تاع اليوم يكون عجبكم، ان شاء الله توانستوا بيا كما انا توانست بيكم. نقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الاصغاء، ربي يخليكم ليا وبارك الله فيكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. نقول لكم ام سهره سعيدة، صحة عشاتكم. 58 ولاية داخل وخارج الوطن، قبولاتي تحياتي من بوتيك ملاك. البنات كما قلت لكم les modèles الاولى راهم 9000 اللي لبستهم المرة الاولى. و 9500. ما تنسيش البيجامه العزيزه، ان شاء الله حبيبتي. وهادو اللي راني لابستهم وريتهم لكم، كنت راردتها، راهي 6000 دينار. ما شاء الله عليكم، شكرا عائلتي، حفظكم الله. نقول لكم ربي يخليكم ليا، بارك الله فيكم. على بالي بلي signal اليوم live ما كانش في صالحي، يعني اليوم ال live ما كانش في صالحي، ال signal راه كتلني. نقول لكم ربي يخليكم اللي داروا كاع اي مجهود في الدعم، في ال partage. قبلاتي، تحياتي من بوتيك ملاك، سلام.